ومثلهم في الإنجيل كذلك يسرعون فآذرهم فاستوى على سوقه يوجد زرعا ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الذاكرين بقلب سليم وبالحق أنزلناه وبالحق نزله وما محمد ما كان محمد وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. التكبير.